يا وطني الغالي بحبك، قلت لهم حبوا بعضكم، حبوا وراحت لبنان. viral هيدا. بقول لك نفوس من ال 10452 كيلومتر مربع، انا من كل لبنان. كيف اجت فكرة Lebanon Haven؟ كنت admin ب Weather of Lebanon. بتساقب مرة كنا بالقرن السوداء مع اول ثلجه، كانوا بلشوا وقت تتذكر المظاهرات ب 17 تشرين، وطلعت من القرن السوداء وانا عم فرجيهم الثلج، اول ثلجه، وبقول لهم، قلت لهم بحبك يا لبنان يا وطني الغالي بحبك، قلت لهم حبوا بعضكم، حبوا وراحت لبنان. viral هيدا اللحظة يلي من اخذت قرار انه لا، لازم نعمل شيء، مش انه كنا قبل weather، لا، لازم شيء عن Lebanon Haven. انا كنت خلقها للصفحه اول ما جيت على لبنان، بس ما عملت لها activation. صرت كل يوم خميس اخذوا فرصة روح من الصبح صور مناطق بلبنان. وبعدين صار في فترة كورونا، صارت العالم تقعد بالبيت، انا روح صور، قل له انتم خليكم بالبيت، انا رح فرجيكم جمال لبنان. يصيروا صير يحضروا روح على أكتر. ضياع. بعدين صار في ناس يقولوا لي مثلا ليش ما بتجي لعنا؟ روح لعندهم وصور. اذا بتسالني فرصة من وين، بقول لك نفوس من ال 10452 كيلومتر مربع، انا من كل لبنان.